raparabi.com. من عندنا يخاف الخوف، راح نلعب لك على المكشوف، ما في حقك اي قلوبنا ده بصرة بوم، من عندنا يخاف الخوف، راح نلعب لك على المكشوف، ما تلحقك اي ظروف. يعني وانا ذلك وانا ولع بالاسلوب، كم مرة قروبي ذلك يعني من عندنا مكتوب. اسمعني وانا عمك راح نجح بالمقلوب، ما تتحمل كلماتي ولا وقف لساتي، انا خليتك براسي ترى اسلوبي كلش قاسي، ابن البصرة وهذا ذاتي، يلا روح اسال عن الناس. انت طفل جوا عيوني وانا ربك على ايدي، يلا شوف حالك هسه جنك هسه بيها طسه. اسالك بس سؤال ليش تخلي ده صليب، يعني هاي عندك شغله يا اخي روح اشرب حليب. صدقوني ما تقدرون صدقوني تدمرون، القروب الام من قروبي تنسحبون. يا ابن الكلب يعني انت ما متربى، يعني مبين من اسلوبك انت امك اصلا قحبه، انا وياها كنا صحبه معروفة، هي بالراب هي اصلا كانت قحبه. انهي بيك الباب اسميك انا الفاشل، هو انت اصلا سافر، راح اجيلك صار كله انت واحد اكبر جاهل، وانا بحقي قروبك سافل. قروبنا ده بصرة بوم، من عندنا يخاف الخوف، راح نلعب لك على المكشوف، ما تلحق لك اي ظروف. راح العب لك على المكشوف واحكي لك الصراحة، قربك شاب من يم الموت، من دخلت قرب للساحه. انا اقول لك حاله واحدة انت بيومها تشوف الراحة، من تعرف نفسك فاشل وانت تترك هالساحه، انت تترك هالساحه ما الك غير خيار، لانك تبقى فاشل. انا نصحك ابن العار، كافي تلعب ويا كبار، وخر ايدك من النار، قل لي هسه بيك صار، عرض قربك كله صار. راح اعيد انا النقره على هذا ابن الزفره، يلا اسمعني يا ابن الخضرة، اذا تحاول تسيب بصره انا نصحك تبدا بسرعة حتى تكسب من الشهرة. يلا دي يا حبيبي انا اريدك تطلع برا على ذوقنا، حتى انا ميت من الضحكة، راح اقلكم هالعباره، راح اركب حاله وحده من احد تقربها عالية، راح اوفى عند حد طالعي لي شله احداث، خيركم غنى بخشمه. اول ما تتوب طلي لي على اسلوب، انا قلت لك يا ابني توب، لا تحاول تتحداني يا كوجي يا مكاني، انا شبعك بلساني، انا هينك بكلامي، انا ذلك بهاللحاني، ورب المايك انا غاني. الساحة بيها اني وقروبك الضحايا، تتحداني يعني شلون وانا قروبي وياي، على عرق قروبك انت يا قروبات النساي، قروبات النساي. قروبنا ده بصرة بوم، من عندنا يخاف الخوف، راح نلعب لك على المكشوف، ما تلحق اي ظروف. ها قرب الانبيطيط، منو بيكم اصلا رابري خاطر تسمون دساتكم دسات.